رجع عبد الصمد خادر في la réalisation في la FM. تحية لعبد الصمد وبصحه وراحه. سي عبد الصمد، كي جاك ال mise à pied؟ مزيان؟ سافرتي فيه؟ واش شي mise à pied واحد اخر؟ راه تخدم شويه. تحية لعبد الحنين également اللي معنا في مواقع التواصل الاجتماعي، ستونس عبد الكريم شواف، والمدير التقني الوطني للمخرجين عبد القادر القليدي بطبيعة الحال، اللي كان رجع هو من بعد مده ديال الراحه، خدا congé، فهو كيرجع معنا برنامج العلماء د مارس. بصحة وراحة السي عبد القادر، بصحة ال congé. راه داير ريجيم، شتيه؟ ها. داير ريجيم. عبد القادر ابي ضعاف. اه ضعاف. زيمباوي بحال شوية عيان، بحال ماكل. شكون زيمباور؟ خسر ب7، c'est normal، c'est normal، واخا قاتله. سامح، عيان. مدقدق، صعيبة تخسر ب7. مالك مالك علاه؟ قاصحة قاصحه، ما عرفتش كي صابح زين باور. بان لي مدقدق، داكشي بان لي. بزاف بزاف. طيب سيادنا، غندوي على bien sûr المواضيع اللي كتهم الشان الكروي المحلي. مالكم؟ بدا شنو بغى يبيع لك شي حاجة؟ لا. لا، كيحسب الفلوس. بدا. انا ما عمرها تنسى لي نهار بغى يبيع لي حجره لقاها تما في la console، والله ما عمر بغى تنسى لي. والله لقى الحجرة ديال، عرفتي حجره درهم اللي ديال ال télécommande ديال المكانه، لقاها محطوطة تما، لقاها محطوطه، قلت شري. عمرت تنسى لي على الصباح ما ساطاك، باقي ما فايقش، بغى ينصب عليه، باقي بغى يستغل هذيك اللعبة ديال باقي ما فايقش. لا، كان غتحتاجها. صباح الدين. صباح، الحمد لله. مالك؟ والو، غير تبين شوية مقلق، لا؟ لا لا، pas du tout، لا، au contraire. كاين دبانه كبيرة في القضية بخير، الحمد لله، كل شيء مزيان. دبانه ديال السواق الدراري، شوف الخضرة، لا دبانه، والله دبانه. خاص اليوم الدراري غنبداو بال premier sujet شوية سنتو sérieusement، l'équipe nationale futsal، premier match في championnat du monde اليوم ان شاء الله مع 4:30 face à Tadjikistan. Premier match، normalement خصنا نربحو ال premier match، quoique les résultats غنرجع عليهم دابا شويه، كانوا quelques surprises في ال championnat du monde. ماشي. شنو؟ اسبانيا surprise. لا، ملي تشوف les scores 10-0، 7-0. غير البرازيل اللي ربحوا ب 10 ولعبين مع كوريا صح. لا، بحال اللي تتبان لك coupe du monde فيها جوج ديال les niveaux. فوق. كاين الفوق وكاين التحت، فهمتيني؟ donc ماشي اللعبة مازال ما تطورات بواحد الطريقة بحال اللي ولات الكره ديال 11 اللي ولينا تنقولوا ما بقاوش les petites équipes، فهمتيني؟ الفوتسال مازال كاين واحد الفرق كبير بين واحد 10 الفراقي واقيلا والشيء الاخر. كاين شي وحدين عاد بدا وكان شي وحدين عاد، donc هذا الفوتسال هذا مازال خاصو شوية د الوقت واقيلا باش يولي زعما في واحد le niveau عالي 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 بزاف. donc عندنا واحد ال10 الفراقي اللي مزيانين تيستحقوا يلعبوا. كيلعبوا في le haut niveau. كيلعبوا في le haut niveau. niveau طالع. زعما اللعبة طوروها بزاف. oui، حتى حنا ما كناش معاهم، حنا كنا مع دوك اللي لتحت، mais خدمة. خدمنا. مع السيد كيك، ركبنا حتى حنا في ال bateau مع دوك ال10، ودابا ولينا حتى حنا معادله. خدمنا مزيان. معادلة صعبة دابا كلشي كيضرب لك الحساب. درنا واحد القفزة مهمة بزاف. عرفتي، غير باش تمشي la coupe du monde بحال هكا ديال الفوتسال وتكون parmi les favoris باش انك دير la coupe du monde، هادي راه déjà خدمه، غير le fait ديال انهم يحسبوا لك خدمه. لا، هنا تيبان لك le secret هي الخدمه. oui. فهمتيني؟ وانا عليها ديك النوبة جبت واحد الموضوع وكريم قال لي علاش جبتي les équipes وحنا تنهضروا على la sélection. بغينا بالله هاد النتائج اللي تدير l'équipe nationale، فهمتيني، تولي حتى هي تترش les équipes ديال البطوله، parce que jusqu'à présent البطولة تسمع عليها ساعه، بعد ما تسمعش عليها، ما تدوش في التلفازه بزاف حتى هي ما تت donc ce qui fait que باش تولي اللعبة قوية بزاف خاصة الاندية نتاعنا نبداو نشوفوهم، نبداو، حيت دابا حنا شكون تنعرفوا في الفوتسال؟ ما نكذبوش على راسنا، تنعرفوا l'équipe nationale ال A وال B. صقر اكادير. ها ما تنعرفوا سميه، واش تنعرفوا شي واحد؟ ما تنعرفوهم، ما تنشوفوهمش. بالنسبه للفوتسال، شي les passionnés ديال الكره، que ce soit foot à 11 ولا هذا. جماهير، شي جمهور. انا من الناس اللي كنت كنتفرج انا في فوتسال، كنتفرج فيهم de temps en temps الا كان شي ماتش هكا في التلفازه وداك الشيء، mais كانت عندي الفرصة تفرجت في واحد الماتش ديال فاش كنت في Stade Marocain، وكانوا لاعبين واحد الماتش في بلاصة اللي حدا ال terrain. اللي لاصقه مور الشبكه. والدراري يلا بداو، حيت يلاه بدات بان الفرق خاص يكون عندهم équipe ديال الفوتسال وداك الشيء. وكتدخل كتفرج، ملي كتكون في ديك la salle كتكون couverte مسدودة وداك الشيء، راه كتستمتع بالكره. دابا راه الناس une fois يمشيو وغادي يشوفوا le produit ها كيتفرجوا، راه c'est du plaisir. راه بحال كتفرج par exemple، ماشي pour le terme، راه بحال ملي كتكون في الدرب كيكون دوك الدراري الكوايريه اللي عندك لاعبين بيناتهم، كتستمتع وانت كتفرج. le plaisir ديال الفوتسال c'est que كتكون action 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 action، ماشي بحال الكره phase de construction عاد باش l'approche، عاد باش كتفيني l'action. في الفوتسال لا. كاين بزاف les occasions. voilà، donc بزاف les occasions كاين و la technique. اللي كيتمتع بالكرة راه التكنيك. شوف، باش تجر شي لعبه خص ديما تميزي بزاف على l'équipe nationale، تميزي عليها بزاف باش هي بحال اللي قلت لك تترش الاخرين. دابا كل l'équipe nationale نتاعنا ما كانتش دايرة هاد النتائج وفراقي اخرين تاعنا دايرين النتائج، ما يبانوش بحال اللي باينة l'équipe nationale. ما تعطيش ديك القوة وديك الضوء اللي عاطيها l'équipe nationale، parce que l'équipe nationale وكانت تلعب مع l'Afrique ولا تتلعب مع l'Asie ولا تتلعب مع les Européens اللي مجهدين، مع l'Amérique latine وديك الشيء. donc ce qui fait que الاهتمام تيولي مهم. ربحوا الارجنتين، ربحوا فرنسا، ربحوا هادي، ربحوا هادي، فهمتيني؟ الا كانت فرقه عندنا شي فرقه مجهده تقول ربحت الاهلي وربحت الاهلي، bon pas ça va، فهمتيني؟ ولكن دابا l'équipe nationale ملي تتسمع تدير هاد النتائج ودايه trois fois la Coupe d'Afrique وهي ماشيه، donc تتعطيك وكلشي دابا تتسنى اليوم في العشية باش يتفرج. OK، حتى la stratégie اللي اتخذات. ماتش مع الربعه الدراري، ماتش مع الربعه ونقول في الرياضية ان شاء الله. مع سيد كيك، c'est انه باش يدير la formation même les joueurs كانوا معاه، je crois deux joueurs دابا واخدين ديبلومات. oui، خداو des diplômes ديالهم باش انهم ياخذوا les catégories هادي. دابا هاد اللعابه اللي كاينين دابا مثلا في l'équipe nationale، في les équipes اللي كاينين، اللي غيسالوا يقدروا يمشيو في هذا الاتجاه، انهم يديروا la formation ديالهم في هاد الاتجاه، باش ان يكونوا عندنا مكونين بزاف في هاد النوع ديال الرياضة ديال الفوتسال. واش سمعتي السي فتحي جمال تيهضر الصباح؟ لا، الصباح ما سمعتهاش. c'est dommage. لا، ما سمعتهاش. لا، c'est dommage، فهمتيني؟ انا ما خصناش نخلطوا كل شيء، فهمتيني؟ راه باش تكون راه خص تكون مكون، زعما تكون بطبيعة الحال. spécialité، فهمتيني؟ دابا حنا تنخلطوا كل شيء. كاين فرق بين entraîneur و formateur، كاين فرق كبير. وحتى entraîneur ماشي حيت لعبتي الكره راك مدرب. وكون نجيو نشوفوا هادو اللي لعبوا الكره كاع في العالم كلهم ما كانوش مدربين، شنو زرق؟ oui، حيت زرق comme entraîneur ما وصلش. شوف، انا تنفهم حاجة وحده، كنتي مجهد راك في الساحه، صافي. اه، c'est clair. ما مجهدش راك جالس في ال touche. الكره ما فيهاش التخبيه. شي جوج ما ثلاثة هادي خرجوا ما عندهم زهر، ما هادي ما راسهم شوية قاصح، ما هادي mais ما يمكنش. tu es bon، tu es bon، راه ياخذوك الناس. هذه ما كاينش التخربيق. Donc تبقى تدابز انا علاش هادي، علاش حنا ما يمكنش تكون مزيان وما خدامش. impossible. ما يمكنش. ما يمكنش ما تكونش كوايري مجهد وما لعبش. دابا انا ما سمعتش باش ما نقدرش. لا، زول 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 نسى بالله راه هضر. لا، كندوي في المنطق. لا، بالنسبة la compétence، شوف، انا كنامن بواحد الحاجه، كاينين مكونين وكاينين les entraîneurs. مكونين، l'entraîneur، un entraîneur يقدر يديفلوبي ويولي يكون مكون، mais في la formation كتجيني اصعب. bien sûr صعب. la formation ديال un joueur ولا ديال des joueurs صعيبه. bien sûr. صعيبة بزاف. bien sûr. l'entraîneur c'est des stratèges، كيكون جاي عندك لعاب موجود مقاد. كنهضر على ملي كتكون formation مزيانه. اما راه دابا كتلقى دابا des entraîneurs هما يقدروا كاع يدخلوا، des entraîneurs كيوصل l'équipe A وباقي كي les meilleurs formateurs. ال ABC. سمعني، les meilleurs formateurs ما دازوش فراقي تيلعبوا في ال haut niveau. les meilleurs formateurs ما دازوش. la plupart ديال les meilleurs formateurs اللي تشوفهم في العالم، فهمتيني؟ ما قليل، واحد فئة صغيرة من les grands joueurs اللي هبطوا la formation، قليله، parce que كانت عندهم واحد العلاقة مع l'entraîneur نتاعهم ملي كانوا تيلعبوا ومع الفرقة نتاعهم وديك الشيء، بحال un petit entraîneur à l'intérieur ديال الفرقه. donc تا هو دابا كاينين des joueurs اللي تيلعبوا في الفراقي دابا وتيتصنتوا لهم صحابهم، تيتصنتوا لهم، تيسمعوهم pédagogiquement، تيعرف كيفاش يهضر مع هذا ويهضر مع هذا، تكون عنده واحد الرغبه، تكون عنده رغبة باش تدرب دابا الفئات الصغرى، فهمتيني؟ ها par exemple كادير تيدوز الدبلومات نتاعو. oui، خديتي الدبلوم عبد القادر؟ خدا الدبلوم D. D. خدا الدبلوم. خديتي كارطونه؟ مازال، امتى عطاوك حفل التخرج؟ اجيبو كيكه. فهمتيني؟ وانا متيقن بالله comme ما عندوش ديك الشوفه باش يمشي يدرب الوداد ما الرجاء ما شي حاجه، عقلو كله ماشي مع la formation ديال les jeunes ومع ديك الشيء. donc هادي يمشي يقلب على ديك الشيء اللي خاص باش يولي مزيان في ديك الميدان، باش تولي مزيان في ديك الميدان. donc هادي باش تولي في la formation خاصك la psycho-pédagogie، خاصك بزاف د الحوايج. تكون لعبتي الكره، oui d'accord، فهمتيني، تكون لعبتي الكره. pas forcément. لا. لا لا لا، mais تنقول لك تكون لعبتي في le haut niveau مثلا. لا، ماشي le haut niveau، mais تنقول لك لعبتي الكره، تكون مارستي الكره. تكون juste passionné الكره، تكون لعبتي، تكون كتعرف تلعب كره. كنت لعبت الكره، voilà، لعبتي مع شي troisième division، ما quatrième division، ما لعبتي بشي فرقه هكا، ما ملزومش عليك تكون لعبتي première، deuxième division. الا كانت عندك هذه en plus، c'est bien. oui، bien sûr. وتكون عندك ديك الرغبة باش تكون سميتو كيما تيقولوا entraîneur ديال les jeunes، parce que c'est toute une organisation. je pense بالنسبة خص تكون غير juste passion، تكون غير la passion. لا، خصك تكون قاري. la passion متفق معاك، ولكن في la formation راه parfois راه كاين des joueurs خاصك دير لهم des démonstrations. كتقول لي الا ما كانش واحد زعما عنده un peu qualité زعما باش انه يشرح لذاك اللاعب داك الشيء، راه كيفاش غيدير les démonstrations؟ هكا دير، قال لك لا. اشنو اللي لا؟ ما كاينش démonstration. ما كدير démonstration، قال لك عبد القادر. ما كاينش. en tant que formateur ما ديرها ب un joueur، ما ديرهاش انت en tant que formateur. علاش؟ c'est quoi la différence الا درتها انت en tant que formateur ولا دارها un joueur، un des meilleurs joueurs اللي عندك في la formation؟ la démonstration ديال اش كتهضر par exemple؟ exercice. ماشي exercice. وشنو؟ voilà، ملي كتهضر لي ما كنهضرش قال لك un geste، كتهضر على des démonstrations اللي كتشرح فيهم مثلا l'exercice ديال مثلا شنو بغيتي انت، الدبانه. الدبانه هذه تجيب الفاني تحطو ثاني. ملي كتهضر على des démonstrations كتكون individuelle مثلا في un geste technique، وكاين démonstration ديال un exercice. donc ملي كيكون كيفاش démonstration ديال un geste technique؟ un geste technique كيفاش démonstration؟ لا. اسمع. un geste technique، c'est inné، un geste technique كتعلم منه انت، كتبقى تشوف. عبد العظيم. تفرج وكتشوف وكتعاود تعلم بوحدك un geste technique. بلاتي بلاتي. بحال دابا ال flip-flap، ما غاديش entraîneur وراك كيفاش دير flip-flap. flap كنهضر لك. وهذا geste technique. كنهضر لك مثلا غير على la passe. دابا la passe، كتقول لي la passe، دابا انت غنقول لك عطيني كره، la passe كاملين كنا كنديروا la passe. انا la passe personnellement، انا la passe ما تعلمتها حتى مع السي عزيز العامري. وتخيل معايا la passe ديال الكره، كيفاش غتضرب الكره؟ ملي كتقول لك كيوريك le geste كيفاش كيكون، واش غتجي تقول لي، غتجي تقول لي واضرب، جيب الدري وريه، voilà مزيان بحال هكا؟ non، شوف، كاين على حساب انت la formation ديال ال joueur فين بغيتي، اش من sur quel niveau بغيتي يوصل. ما كنقولش بان راه ضروري، كنقول لك غير كتعطي واحد كيفاش كنقول، واحد un avantage de plus في هذا le point هذا. اما هي بالنسبة لي راه كاين مدربين دابا اللي كنهضر دابا على مورينيو، واش مورينيو يلعب الكره؟ عبد العظيم، عبد العظيم، عبد العظيم. entraîneur ماشي formateur، حنا. عبد العظيم، الا جيتي بجوج. عبد. شوف، الا جيتي دير une séance، اول حاجة خاصك انت تنسى راسك، ديكشي انت زول راسك وخليه لديك الجهه. متفق معك. زول راسك، زول ديكشي اللي في عقلك، لعبتي ودرتي وسميتو، زولو، فهمتيني؟ خاصك تولي بحال الاستاذ، تدخل بحال un professeur. ce n'est plus le joueur اللي لعبتي ودرتي وانا تندير لها هكا. الا درتي انت تدير هكاك وبغيتي تعلم كل شيء يدير بحال اللي كنتي انت تدير، ça marche pas. خاصك توري كيفاش تتلعب الكره، ne pas faire ce que ما ديرش داكشي اللي انت كنتي تتعرف ديرو، توريه له. la passe اللي كنتي انت تدير توريه هذيك هي la passe؟ non، خاصك توريه كيفاش تكون la passe en général. فهمتيني؟ خصك تتعلموا شي حاجة un ensemble. اما لا جيتي بديك الشيء اللي درتي انت ولعبتي انت وباغي دير لهم des clones يبداو يديروا بحالك، ça marche pas، فهمتيني؟ هذه هي الغلطة الكبيرة اللي تيديروا بزاف ديال المدربين اللي، بلاتي، غير نكمل الفكره. لا، غير باش حيت ماشي هادشي اللي قلت، حيت انا راه فهمتك. كاين des entraîneurs كيجي يقول لك voilà، انا كنت كندير لها هكا، كنت كندير لها هكا. ما هضرتش انا في هذا le sens. بيلي. لا، ما كنهضرش في هذا le sens. لا، كاين، لا كاين، لا كاينين، ثق بيا. بقاو لاعبين في البطوله. اه. بقاو لاعبين في البطوله. كيفاش؟ زعما هاد l'entraîneur فاش كان كيلعب كره كان كيلعبها في بطوله وكيجي عندك يقول لها كيفاش كنت كندير لها. اسمعني، انا يمكن لي نقول لك واحد الحاجه. Un joueur، ياك ما قضيتي ساليتي؟ لا، هضرتي على هاد le point. ماشي كنقول لك كيف كنت كندير ليها ولا كيفاش كندير لها. ماشي انا كنهضر عليك انت، حيت انا انت مثلا عندك des qualités مزيانين وعندك شي حاجة اللي خاصها نقولوا خاصها تصحح. شوف، parce que ملي تكون مدرب انت جاي دابا ناخذوا كنهضروا على la formation. ناخذوا بيرلو، فهمتيني؟ ما زيدان، ناخذوا بيرلو. بيرلو تيلعب milieu terrain، فهمتيني؟ milieu terrain reculé، كان تيلعب القدام ولا تيلعب اللور، المهم ما علينا، milieu terrain. تقول لي ينصح شي واحد اللي تيلعب milieu terrain ويزيدوا شي حويجات parce que هو كان تيدير هكاك، يمكن لي نتقبلها، يمكن لي، ماشي pas sûr، يمكن لي نتقبلها. ولكن كيفاش يهضر مع l'arrière droit؟ كيفاش يهضر مع l'arrière central، l'avant-centre؟ هو ما عمره ما لعب في هاد les postes. donc لا بغيتي les subtilités ديال هاد les postes هادو كلهم ما عارفهمش. هو شافهم، عاش معاهم مع صحابو اللي لاعبين. ولكن الا بغيتي يهضر لك على شي واحد avant-centre، ليفاندوسكي يهضر لك على avant-centre. بحال دابا تجيب temps en temps les séances نتاعك un avant-centre اللي ماركا 30 و40 و50 وتقول له شوف، بغيتك تخدم معايا واحد شوية بحال ديال الحراس. دابا كنهضر في la formation. غير دابا في la formation، عليها تنقول لك زول الجلدة ديال. راه هادشي راه هو اللي خاص يكون. mais عليها تنهضر معاك انا هكا. هادشي راه هو اللي خاص يكون. راني كاتب كتب على هادشي. لا، دابا انا نشرح لك دابا غير هاد le point باش نتفاهموا. دابا ملي كنقول لك راني متيقن برا راسي، متيقن براسي. شوف، انا نقول الله. والله الا خاص يكون. كادير. تيق فيك، انا وليت كنتيق فيك. بلاتي، بلا ما نمشيو بعيد، انا كان في l'équipe nationale ديال بلجيكا، فاش كان معاهم شي اونري، كان كيخدم مع les attaquants، كان عندهم كيخدم مع les défenseurs. راه هادشي كتقول دابا، ملي جبتي مثلا le cas بيرلو مثلا، دابا مثلا بيرلو في واحد l'équipe ولا في هذا، وكاين واحد عنده مثلا un joueur، que ce soit arrière droit ولا attaquant ولا، ياك عنده واحد تكنيك في la frappe ديالو مزيانه، وحنا كنعرفوا مثلا la technique de frappe ديال بيرلو، عنده تكنيك مزيانه في الضربه. الا جينا من ورا جونينيو، راه parmi les meilleurs tireurs اللي كيضربوا من بعيد. واش بيرلو يقدر يعاون هذاك ال joueur اللي déjà عنده مثلا la force وعنده واحد la technique، خاصها غير ريغلا واحد شويه؟ واش ما يقدرش يعاونوا بها؟ لا، يمكن له يعاونوا، بس هادشي فاش كنهضر. انا مدرب عالمي، اسمعني اسمعني. هادشي فاش كنهضر. انا مدرب عالمي في البطوله، فهمتيني؟ شنو بنقول؟ غادي نجيب واد دوش، نعرض على واد دوش يجي يدوز معنا واحد deux séances en tant qu'attaquant pur، اما الغريسي، اما موسانداو، نعرض عليه pour une séance ou deux، يهضر مع les attaquants، يهضر معاهم وديك الشيء. نهار اللي نبغي ندير شي، نشوف la défense عندها شي des petits problèmes et que moi je suis pas spécialiste dans le domaine de la défense، فهمتيني؟ عندي peut-être ما نقول، عندي ما machin، وني نزيد نأيد، نجيب شي واحد اللي لعب، نجيب اللويسي par exemple، لعب arrière central ما عاد شحال، نجيب حسين وشلا، نجيب شي واحد هكا يدير معايا غير deux séances، هادي يفيدني، ما فيها باس. دابا قبل شنو كان؟ فهمتيني كيفاش؟ حنا ما عندناش هادشي، حنا كل واحد خازن اللعيبة نتاعو، كلشي جالس مزقرب مع راسو. هذه كدار. ال football américain، ال football américain فيهم 20 ديال les entraîneurs. كدار autrement. كان مثلا دابا نتوما، بحال دابا نتومايا ولا حتى حنا، كان ديما كيكون عندك مثلا في l'équipe كتلقى مثلا واحد ثلاثة ولا اربعة لعابه اللي لعبوا الكره. كتلقى واحد مثلا في la défense، واحد milieu terrain، كتلقى واحد في l'attaque، اللي هادشي اللي كتقول. دابا النقاش ما نعطيش l'avant-centre، نقول له النقاش الله يعطيك السر، خليك اللور. دابا بلاش دابا. فهمتيني؟ النقاش، النقاش نتكل عليه في milieu terrain. بحال par exemple دابا النقاش مع الوداد، ياك؟ دابا ملي كدوي بحال هكا كدوي على un travail spécifique بالنسبة ما لي. كنهضرش travail spécifique. un travail spécifique. لا. دابا ما تنقولكش tous les jours. لا لا لا. اسمعني. دابا هذا travail. ما تنقولكش tous les jours. ماشي. mais تتحس بالفرقة فيها خلل في شي موضع. ما لعبتي des matchs وشتي بلا ال milieu terrain ولا فيه شي مشكل، اما هادي اما هادي، يمكن لك تعيط لشي واحد صاحبك تتعرفو زعما هذا وتقول له بحال هادي يجي يدير معاك une master class، تيجي يدير معاك master class ديال يومين في ال terrain وديك الشيء، ما فيها باس. حنا ما تنبغيوش، حنا شوف، حنا ما تنتحنوش. حنا هاد الميدان هذا كل واحد ضرب على البزيطيم نتاعو، فهمتيني؟ وكل شيء الا كان فاشل في شي حاجة ما تيبغيش يبينها، تيخبيها، parce que الا جا شي واحد اخر غادي يخرجوا falso. ميرسي، شكرا شكرا سي عز الدين. كيفاش شكرا؟ على المداخلة ديالك. هادشي سوال الفلوس، هادشي اللي المداخلة تنقول. ديالك، الله يخليك سيدي عز الدين، الله يخليك. شنو؟ انتهى الوقت ديال المداخلة ديالك، غادي نتوقف مع فاصل اشهاري. راه قطعتي، لا قطعتي دابا، قطعتي 100,000 درهم اللي كنت غادي نقول. موجز الرياضي، الله يخليك السي عز الدين، الله يخليك، شوية الالتزام، شوية الهدوء في القاعه. فاصل اشهاري ونرجع معكم مستمعين في برنامج نقطة نظام. بطبيعة الحال l'ouverture كانت le 14، تايلاند خسرت مع او ربحت كرواتيا plutôt ب2-1. البرازيل ربحوا ب 10-0 كوبا، باراغواي ربحوا كوستاريكا ب5-2، ولوزباكستان تعادلوا مع البيبا ب3-3. البارح ليبيا اول انتصار في بطوله العالم، يعني ان المنتخب الليبي حقق انتصار امام la Nouvelle-Zélande 3-1. La surprise، التعادل ديال الاسبان مع كازاخستان. ممثل القارة الافريقية انغولا خسروا مع افغانستان 6-4، والارجنتين ربحوا اوكرانيا ب7-1. اليوم كاينين 3 ماتش: مع 1:30 البرتغال بنما، مع 1:30 دائما ايران مع فنزويلا، ومع 4 المنتخب الوطني المغربي مع تاجيكستان. sans oublier نفس التوقيت غتلعب ماتش ما بين فرنسا وغواتيمالا. هادو هما الماتشات ديال اليوم ان شاء الله بالنسبة لل championnat du monde de futsal. نمشيو les compétitions africaines، نبداو ب la Champions League. de les représentants ديالنا تعادلوا بجوج en déplacement ب2-2. نبداو premier match ديال les FAR، première mi-temps catastrophique، les FAR catastrophique، الله يصلح. première mi-temps الحمد لله ما خداوش قفه، يعني كانوا première mi-temps على الاقل يكونوا خاسرين بواحد 4-0 première mi-temps. heureusement داركوا الموقف la deuxième mi-temps، كانت la réaction ديال les FAR ورجعوا في le résultat ب2-2. un vrai problème au niveau de la défense ديال l'AS FAR. voilà، كنا هضرنا على la défense ديال الجيش الملكي الموسم اللي فات و les problèmes اللي كانوا اسباب المسببات soi-disant ديال ال championnat اللي مشات. هاد العام هذا après les recrutements اللي كانوا داروا قلنا ان la défense غتكون plus solide على بالنسبة لفريق الجيش الملكي و l'animation défensive غتكون احسن. شفناها في الماتش الاول، الماتشات الاولى لعبوا لا في دوري التميز لا في المقابلة ديال ال championnat. mais فاش دخلنا لل Champions League، la première mi-temps كيف هضرتي ماشي كارثيه، شي حاجة اللي hors discussion، ما عندك ما تقول عليها. الحمد لله كيف قلتي ان النتيجة ما كانش اكثر من هكاك. mais الوقيته اللي الجيش الملكي في الشوط الثاني، نقدر نقول لك في واحد 25 دقيقة الاخرى، الوقيته اللي لعب الجيش كيف موالف كيلعب، شفنا كيفاش رجع في المقابلة وكيفاش قدر انه ينتزع التعادل اللي غتجيبو امام المريخ السوداني. من هذا ماشي نتيجة سهله، surtout ان كان بالنسبة لفريق الملكي c'est beaucoup plus ذاك الحاجز ديال هذا الدور هذا اللي شحال من مرة تقصاو منه، مرة كان تحكيم، كل مرة باش كان يعني 2-2 في مقابله بحال هكا نتيجة plus ou moins مزيانه vu الشوط الاول كيفاش داز. mais مباراة العودة ما غتكونش سهله، donc خاص يفيقوا مزيان باش انهم ياخذوا التاهل ديالهم. عز الدين، résultat positif l'AS FAR. اه، résultat الحمد لله اللي ولاو، parce que كما ولاو ça aurait été compliqué، 2-0 شوية صعيبه. oui، c'est vrai. لا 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 لا، ما عرفت واش انا تيبان لي واش تيفهموش تيقول لهم المدرب، ما تيفهموش، ما داكشي اللي تيقول لهم ما عجبهمش. je sais pas encore، ما بغيتش نحكم، mais ما بغيتش نحكم بزاف على ولي ما عمري شحال هادي ما شفت انا الجيش الملكي دايرة بحال هكا، même si la réalisation ما تفرجناش مزيان، ما عرفتوش انتم تفرجتوا مزيان. لا، كان معذب بالعذاب. وبغيت نقول لشي وحدين ها علاش الناس تيجيو يلعبوا عندنا في ال terrain نتاعنا. و les équipes nationales تيجيو يلعبوا عندنا. ها علاش تيجيو عندنا؟ ملي تشوف ال terrain فيه لعبات الرجاء وال terrain فيه لعبات بركان، هذيك الشيء راه بزاف اصاحبي. كارثة. التوقيت اصاحبي. توقيت، زعما هذاك ال terrain فاش لعبات الرجاء، هذاك ال terrain فين لعبوا الرجاء، زعما هذيك الشيء. هاد la compétition زعما هي افضل مورا coupe la CAF، مورا la CAN، الا Champions League. donc mais تيقولوا كتلعبها في هاد les conditions. علاش تيقولوا؟ حرام والله. علاش تيقولوا علاش ما يجيوش؟ علاش تيجيو لعندنا؟ واش غادي يمشيو لتونس؟ ما كاينش terrain. الجزائر خلاص ما عندهم حتى شي terrain et ainsi de suite، فهمتيني؟ بقات غير l'Égypte اللي مازال عندها التيرانات و peut-être l'Afrique du Sud، ماشي حاجة بحال هكا. donc ملي تيجيو لعندنا راه ماشي راه parce que تيبغيو يجيو لعندنا، parce que صالحه لهم و ils veulent jouer un bon football. terrain زوين. تيرانات زوينين، كلشي مزيان. donc c'est pour ça que الناس هادو تيجيو لعندنا يلعبوا عندنا، وعليها حتى الفراقي اللي تيلعبوا ضدنا تيبغيو يلعبوا ال match aller-retour هنا. كون كانت عندهم terrain مزيان، واش ما يمشيوش يلعبوا تما؟ ما يلعبوش في دارهم؟ bien sûr. غادي يلعبوا. donc خصنا حتى هادي. mais effectivement الجيش الملكي بحال اللي قال كريم، بعدا l'essentiel داروه باش يوليو في ال score، mais مازال تنتسنى اكثر من داكشي، تنتسناو. vu l'effectif اللي عندهم. vu l'effectif qu'ils ont et tout، مازال. الناس مخلصة في الوقت، stabilité. وتقوم مزيان زعما l'équipe زعما. ترونفورسا مزيان. ترونفورسا مزيان. عندهم expérience في les compétitions africaines. ديك première mi-temps شوف ما مفهوماش نهائيا. il faut dire que حتى الاخرين ما ساهلينش. شوف ما ساهلينش. ما نقولوش الجيش الملكي زعما. بلاتي. حتى هذاك المريخ حتى هما ما ساهلينش، ما ساهلينش. عندهم ما طاحوش مع فرقه عيانه. لا، عندهم الصيت ديالهم. راه ما كنهضر المريخ، كنهضر من الفراقي اللي عندهم التاريخ ديالهم تما في كره القدم الافريقيه. ولكن راه هذوك المريخ اللي لعبوا معاك 45 دقيقة الاولى راهم لعبوا معاك 45 دقيقة الثانيه. اشنا هو الحاجة اللي كانت deuxième mi-temps ما كانش première mi-temps؟ هو هذا الشيء اللي بغيت نقول لك. زعما راه ماشي لعبنا هذه السيمانة ولعبنا السيمانة الاخرى، راه في 90 minutes، راه ديك الساعات. deuxième mi-temps دخلوا لل vestiaire وهضروا بيناتهم: اسيدي يلاه نوضوا بركه. هو الايجابي في هذا نلعبوا اللعب نتاعنا. يعني انا اللي بان لي الايجابي في الماتش ديال les FAR هو انه كانت une réaction ديال l'entraîneur و corrigea les erreurs ديالو، كانت une correction. يعني كانت l'entame ديال الماتش ما كانتش مزيانه. ما قراش الماتش مزيان، ولكن corrigea في وسط الماتش. هاد le point هذا مزيان. هذا دابا هذا c'est un point positif à part ال résultat اللي رجعوا فيها. c'est un point positif هي انك هاد المرة راه سلمات الجرة كيف كان. ماشي à chaque fois. ولكن ماشي à chaque fois. راه كيف قلتي، راه première mi-temps راه كان peut-être كان يسالي. هذا يسالي الماتش. ماشي يسالي الماتش، غيسالي. L'aventure ديال Champions كتقدر تسالي. كتقدر تسالي première mi-temps. donc هذيك c'est un point positif. اللعابه حتى هما راهم كاين لعابه اللي تبارك الله d'expérience اللي كاينين في الرجل. انا تنظن هما اللي خداو الماتش. انا ما كنتش باش نقول باش نعرف شنو كاين في les coulisses، ولكن ما يمكنلكش تغلط une mi-temps كلها. voilà. فهمتيني؟ بس ça veut dire que ما عطيتيش les bonnes choses au bout d'un moment. انت les joueurs بعد النوبات، نتمنى نكون انا غلط، هو اللي صحح بحال اللي قال كريم، وانا لا صحح ça veut dire que في الاول راه كان غلط بزاف. كان غلط، bien sûr. ماشي غلط، غلط بزاف. وانت عندك فرقه الجيش ما خصكش تكون غلط. لا، تقدر تكون عندك، ما يكون عندك. ولكن la marge ديالها كتكون قليله. لا لا. 45 minutes. 45 minutes. 45 minutes. وراك بحال اللي قال كريم، راه كانوا ياخذوا 4-0. 5 minutes كتلقى la réaction. راه منعوا شي كواري داك الشيء. شوف، تصحح parce que كنتي خاسر ب 1-0 وكنتي منافس معاهم وديك الشيء، تبدل شي dispositif، ما تبدل milieu terrain، ما تلقى شي حاجه، ما تلقى تيدوزو من شي جهة مزيان، تقول لهم غادي نعمر ديك الجهه. وانا هنا راه ما كانوا هاجمين عليهم. راه بحال اللي قال كريم، كم لاباس اللي خرجنا ب2-0 ديك première mi-temps. هاجمين عليهم. on n'a pas eu d'occasion، on n'a pas eu d'occasion. première mi-temps. on n'a pas eu d'occasion franches كاع. واخا deuxième mi-temps من دقيقة 60 les FAR شد ولا لاعبين في اتجاه واحد. علاش ما تقولش انت فاقوا وقالوا هادشي اللي كنا ماشيين عليه ماشي هو هذاك، اجي سيدي نديرو داكشي اللي تنديرو حنا. ما كانش هو هذاك. ايوا donc ce qui fait que ولكن ça n'empêche بان ال résultat plus ou moins positif. لا، positif، انا بالنسبة لي positif. plus ou moins positif، حيت ملي كترجع في le score بحال هكاك، انا نقول لك انا راه très positif. لا، positif باش ترجع 2-2، راه بحال اللي قال كريم، كانوا واقيلا يمشيو بحالهم. انا كان قبل الماتش. راه il faut se ressaisir، لانه في ال tour الاول راه les FAR خسروا en déplacement ب2-1، تما كان deux buts عاوتاني على l'extérieur. دابا انا كنقول دابا راه 4 buts encaissés على l'extérieur في les FAR en deux matchs. دابا هذا علاش تيوليو ديما في ال deuxième mi-temps؟ علاش؟ هذا هذه عاود سؤال. واش داكشي اللي تيقول لهم يطبقوا في ال première mi-temps ما تيبان لهم شيء؟ parce que دابا هذه ça fait la troisième fois هادشي تيتكرر. واخا ربحوا ب5-1 ما كانوش فرحانين. هذه ماشي logique. حيت ما انا سمعنا les joueurs تخرجوا قال لك حنا ما مرتاحين شيء سميتو، وكان يمكن نعطيو واحد الصورة اخرى alors que هما ماركاو خمسه. كيبان فهمتيني؟ لهم انهم، علاش ملي كتكون راه c'est normal، ملي كتكون عندك واحد la qualité وكيبان لك انك تقدر تكون احسن، هاد اللعابه هادو كيبان لهم انهم يقدروا يكونوا احسن. وحنا دابا لا، دابا قال كريم، دابا راه parmi les meilleurs effectifs اللي كاين في المغرب راه عند les FAR. إيه oui. يعني راه خاص تمشي بالطول وبالعرض، راه خاص تمشي مزيان. donc match بحال هذا، داز الماتش الاول خسرت على l'extérieur كيف قال كريم 2-1، الماتش الثاني encaissé جوج. فتو راه كتقول حنا راه الدور الاول راه ما لعبوش الفرق الكبار. لا غير راه ما لعبوش دابا، لا غير يلا دخلوا دابا معاك. يعني ملي غادي تدخل ال phase des groupes وغتلعب كي غتمشي معاهم؟ لا، اللي ما خاصكش تيخلعك غير encaisser. surtout la qualité. المريخ راه فرقه حتى هي. اه oui. المريخ راه فرقه. حنا ديما كيلعبوا groupes، كل édition Champions League كتلقاهم groupes. لا، كاينين، ديما كاينين. ديما لاعبين. لا لا لا، كريم. المريخ. كريم، c'est surtout الاخر شي فين شحال كريم، c'est surtout la qualité du rendement. دابا حنا علاش تنهضروا؟ la qualité du rendement ديال الجيش هي اللي خلاتنا حنا ال point d'interrogation. ما زعما ما قدروش يريكليو اللعب نتاعهم، ما قدروش. حنا ما كنهضر كيف دابا، حنا ما كنهضروش على المريخ السوداني والتاريخ ديالو، ما دي الحاجة لا تناقش، كلشي كيعرف التاريخ ديالو. انا كنهضر la qualité اللي كاينه على الجيش الملكي يكونوا احسن من هكا. bien sûr، هذاك الشيء تنقولوا. صافي، هادشي يكونوا احسن من هكا، surtout في compétition africaine. حنا عوالين عليهم انهم خاص يكونوا مزيانين وعندهم effectif مزيان، عندهم كل شيء مزيان. ما ماركيناش des phases de jeu. خاصهم يكونوا peut-être واقيلا oui ال terrain تا هو يقدر ما عاونش، ولكن ما تنساش راه في الماتش، المباراة ديال العودة اللي غتلعب هنا في المغرب، ال terrain غيكون مزيان، ال terrain غيكون مزيان. كتعرف ان غتكون مزيانه bien sûr اللعابه ديال les FAR، ولكن غتكون مزيانه حتى اللعابه ديال المريخ. تما راه غيلقاو les appuis ديالهم، غيلقاو ال terrain مزيان، la passe كتمشي مزيان. donc هاد les points هادو راه ما خاصناش نساوهم. انا تيجي المريخ كانوا phase de poules 2021، 2022، 2023. زيد وقبل منا. كيكون لعبوا الهلال، soit الهلال soit المريخ. لا، عندهم. ولكن كانوا 3 سنين متابعه في phase de poules de Champions League. دازوا. وعندهم plus d'expérience Champions League que les FAR في السنوات الاخرى. متفق معاك. لا، دابا بلاتي، راه ما هضرتش، انا هضرتك على l'historique ديال les FAR. شي les FAR تقول لي دابا مثلا 4 سنين غيديروا هاد ال résultat هادي، نقدر نقول لك voilà، راه vu la qualité اللي كاينه داك الشيء، pas de souci. mais دابا les FAR دابا قويه، les FAR قويه، خاص تستغل الفترة اللي كدوز من هي مزيانه، خاص تستغلها وخاص تمشي مزيان. دات بطوله العام اللي فات، مشات البطولة حتى الاخر، كانوا قراب يديو بطوله. هذا العام غادي ال Champions League، خاص يكونوا مزيانين. شفنا شي حويجات اللي كانوا عندهم العام اللي داز والعام اللي من قبل اللي ما بقيناش نشوفوهم بزاف، les débordements من جوج جهات، ملي كان اجاراي، ملي كان حمودان، ملي كان حمودان، ملي كان رضا سليم، ملي كان الصهد القدام هو وكتعيطوا له الوليد اللي مشى. ايغامان. ايغامان. الصهد ما كانش كيلعب. نعم. الصهد ما كانش كيلعب. كيدخل. Mais avant-centre. Mais début de match. فهمتي، المهم كانوا avant-centre، وملي كان bon ناجي وحريمه تاو معاهم، دابا تزاد معاهم زوزوح، وكان معاهم ترغات، وكانوا c'était un style de jeu، même si la défense كان ديما عندها un petit problème في la défense. كانوا هذوك الربعه plus ديك جوج اللي موراهم، اما ستة راه تيكونوا شادين راسهم. راه قلنا plus ou moins اللي mais دابا داروا، قلنا راه الجيش، شوف، الجيش خصها تفرض اللعب نتاعها باش فين كاين المشكل؟ في l'entraîneur زعما تقولوا؟ ما نقدرش، مازال خصنا نشوفوا شي شويه، مازال خصنا نشوفوا. شوف. ربحتي، parce que هذا السيد ما تنعرفوش حنا، انا ما عمري ما سمعت به. ربحتي déjà بخمسه، رجعتي في le score الماتش الاول ديال ال tour الاول، رجعتي عاوتاني في هذا الماتش الثاني، انت رجعتي فيه، mais راه كيف قلنا في الاول راه خصنا نعرفوا غير حاجة واحده، شوف، خصنا نعرفوا واش هذا الشيء هذا جاي من عند المدرب اما جاي من عند les joueurs. voilà، ما كيدخلوش في الماتش مزيان. فهمتيني، واش عندهم trop de consignes و les consignes اللي تيتعطاو لهم اما هما ما تيفهموهمش اما هما ما راضيينش بهم، فهمتيني؟ واش المدرب تيدخل بواحد سميتو وتيصحح من بعد. C'est دابا ما تقدر تكون ما نطيحوش اللومه على المدرب. حتى الضغط اللي قلنا على بعض اللاعبين اللي كانوا في السنوات الاخرى مع فريق الجيش الملكي، اللي ديما كيدوزو مازالين. voilà، كيدوزو هاد الحاجز ديال انهم يدخلوا لل phase ديال الدوري، دور المجموعات، بحال قلتي un obstacle. كنا هضرنا ذاك النهار على ديك الدرجة ديال انك تدي اللقب مع الفوتسال، هذيك الدرجة ديال انك تنقز باش تدوز لدور المجموعات. كنظن شي une fois الجيش الملكي ان شاء الله يدوز دور المجموعات. شوف، غنقول شي حاجه. اللعابه غيتليبيرا. راه هذه تكون catastrophe. accident industriel لما لما داز groupe. لا، c'est pas possible. ولكن الدراري، honnêtement، زعما بهذا ال résultat ديال 2-2، les فرق غيلعبوا groupe الدراري، غيلعبوا ال groupe. en principe. غيربحوا المريخ هنا وغيلعبوا ال groupe. لا، الدراري يستحقوا، اللي كاينين يستحقوا. حنا هذا هو، دابا حنا كنهضروا دابا هكا، راه حيت بغينا الجيش. شكون اللي جاو؟ بن حليب؟ يدوزوا. ما مكاليفينش دابا حتى ال groupe. شكون اللي جا زعما؟ بن حليب، وشكون اللي ناقص؟ جا l'arrière gauche. جاو بزاف. donc عاد ملي يدخلوا هادو كلهم تما يتكاليفياو. اه، جا. تولي الفرقة plus. جا. عندهم كوميسون، عندهم. لا، عندهم effectif. c'est déjà مزيان de partout، c'est très bien. كاين effectif مزيان في les FAR. خاص هاد اللعابه هادو بيناتهم مع الادارة التقنية والادارة ديالهم والجمهور، خاص تدفع بالفرقة باش ان تحقق نتيجة في دوري. خاص المدرب يكابيتاليزي على ديك الشيء اللي كان بعدا قبل. حيت كان غادي مزيان. انا mon avis، شوف الماتشات كلهم، ونتمنى يكون عارف هادشي، يتفرج في الماتشات كلهم اللي دازوا العام اللي داز، يدير واحد ال récap ويشوف شنو les points positifs اللي كانوا في الفرقه، parce que كانوا بزاف مع النبي، les circuits باينين اللي كانوا عندهم. donc يزيد داك الشيء اللي ناقص في شي حويجات يزيد يعوضهم، ما يجيش هو يريفوليسيوني الكره. انا مازال pour l'instant ما يمكنليش نحكم عليه، مثلا نقول لك جا ريفوليسيونا، واش باغي يدير شي حاجة جديده، واش باغي يدير. دابا نهضروا على الوداد حتى هي qui n'est pas dans le même cas، والرجاء وديك الشيء، فهمتيني؟ donc ياخذ غير داك الشيء القديم ويطوروا شي شويه. الى 2 ans هما premiers والعام اللي داز deuxième، ça veut dire كاين شي حاجه، وعندك 70% الفرقة مازال كاينه. وب la manière، انا الجيش العام اللي فات كانوا كيعجبوني. خصنا نشوفهم عاوتاني في de bonnes conditions فاش غيلعبوا هنايا، حيت les conditions اللي لعبوا فيهم تما زعما. لا، صعيبه. صعيب، صعيب تلعب كره، صعيب تلعب كره. لا، ال terrain تما. ال terrain، climat، déplacement. غير مساعد. واخا، حنا ناخذ فاصل اشهاري من بعد نرجعوا الحديث على تعادل كذلك الايجابي 2-2 الفريق الرجاء الرياضي en déplacement bien sûr، وندوي على فوز فريق النهضة البركانيه خارج الديار. مع الراديو مارس، 100% رياضة وموسيقى، وبرنامجكم العلماء د مارس. الرجاء مشاو تعادلوا en déplacement امام سامارتكس 2-2. الرجاء كانوا متقدمين في ال score، من بعد ولاو خاسرين 2-1، ومن بعد تعادلوا في ال deuxième mi-temps في دقيقة 63. نذكروا بأنه زريده خدا حمراء في اخر دقيقة في عز عليا. اه. قوست عليه. اه، ولكن من سبت لكم ديك. اسمح لي يا صاحبي. لا، شوف. اسمح لي، اسمح لي. Bon، وصلت لواحد le niveau ما خصكش دير بحال هادشي. وما bon، c'est pas، شوف، نقول واحد الحاجه. c'est grave. لا. c'est grave. من فرقتك معوله عليك. c'est grave. تلعب. grand joueur، زعما البارح دار ماتش كبير. دابا بغض النظر على المردود ديالو التقني. ونهضروا بعدا، نهضروا على شنو دار مزيان بعدا، ما نمشيوش دغيا دغيا دغيا. لا، شوف، عنده على شيء مزيان. دابا حنا جبنا حمراء. لا، وهذيك الدقيقة خليه، نبداو في الاول، نبداو من الاول تنوصلوا للدقيقه 90 عاد نهضروا على زريده والحمراء. هضر بعدا شنو دار وشنو كان تيدير. لا، دار grand match. ايوا، انا قلت لك انا بغض النظر على المردود ديالو التقني. انا نسيليكسيوني. انا تكون هذا ندير لي double sanction. انا قبل، حيت كنتي مزيان ودرتي هكاك. انا شفت ما كنتيش مزيان، بلاش ما فهمنا. كان مزيان، دري double sanction. ما فهمتينيش. دابا ملي كيكون شي واحد بحال دابا le cas ديال زريده، جيتي كلشي كيهضر عليك وغادي بدوز ماتش شي حاجة الهبال ديال الهبال. Donc انا راه الماتش الجاي بغاو يهضروا عليه اكثر من داك الشيء، خضر حمراء. voilà، انا الماتش الجاي راه خاصني تكون حاضر في الماتش الجاي وتكون حاضر في الماتش اللي من وراه. علاش دابا ملي كنقول double sanction، ماشي double sanction زعما ان راه غادي، non، ماشي داك الشيء. كنقول double sanction زعما ب le sens ان الواحد كيبغيك. درتي ماتش مزيان، ماركيتي، terrain ديتي كيف ما بغيتي، وغتجي في حتى الاخر. البارح، الماتش البارح بديك ال terrain، بديك الشيء. الجو والصهد، عرفتي انا تخنقت كنتفرج. meilleur joueur، meilleur joueur. sincèrement البارح جريدة sélectionnable. Meilleur joueur في الماتش. زعما تحطوا ليه هو والعزوزي والترغالين وهادي وهادي، اما sincèrement البارح دار un grand match. هذاك حرير حرير، ديك الوليد حرير. دابا الناس حيت يعرفوني عندي شوية ديال العاطفة معاه، parce que c'est un très bon joueur. La guerre mondiale صاحبي، هذيك النفس نتاعو هي اللي جعلته ياخذ الحمراء البارح، وفيه متر 65 ضرب الكره جابها بالراس لداخل. عرفتي باش عرفتي باش تحط راسك. باش تماركي. شحال من واحد تيخاف يحط راسه. عندك 90 واحد تيخاف يضرب بالراس. علاش؟ شوف، باش تماركي بالراس. كاين اللي تيخافوا. باش كتماركي بالراس احساس مختلف تماما انك تماركي برجليك. مبابي، مبابي ما تيضربش بالراس. كاين اللي كيخاف من ال contact. ومبابي 2 مليون ديال 200 مليون ما قدرش، وزريده ضربها بالراس. كيخاف اللي يضربوش، كيخاف من ال contact، اما premier poteau بوحدو مبابي. 200 مليون اورو خيفان هذاك بطاطا. دراري دراري، premier poteau بوحدك غتضربها براس، ما كاين معاك حتى واحد. ما مشى لا premier poteau لا zéro poteau مبابي، لا premier لا zéro. مش خطف عليه، ما تشوفش. ماركا صافي دابا ماركا بيلانتي. تحية خونا برزوق، هذيك بعد. مشينا بعيد، مصورينو وكاتبين. صافي عزتين، لا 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 لا. مبابي وفينيسيوس sauvent le Real. عزتين، لا. Donc كما قلنا bon match ديال الرجاء. وديال زريده. زريده bien sûr نقدروا نعتبروا homme du match. وزنيتي. لا بلاش. دار deux fautes زنيتي، جوج حتى هذيك. لا، الاخر hors-jeu. Oui. دار deux fautes زنيتي. عرفتي البارح. ولكن sauva شي اربعه. sauva البارح. sauva شي اربعه. sauva. زنيتي عنده une bourde بحال هذيك، الحمد لله جات في هذا الماتش، كيدير وحده في العام. دابا كيدير وحده في العام، جاب الله جات في هذا الماتش، فهمتيني؟ لا، جات في هذا الماتش و le score مشى ب 2-2. خصهم يلقاو البديل مزيان في l'axe central. في l'axe. عندهم des problèmes في l'axe central، un gros problème في l'axe central. دابا الرجاء خاصها l'axe central يتعزز، فهمتيني؟ هاد جوج اللي كاينين وزيد عليهم جوج اخرين par exemple، و l'avant-centre، parce que خصهم un avant-centre، خاصهم تسعود، ما عندهمش تسعود. 10 جوج داروا des recrutements، داروا شي recrutement في السونترال. كاين تونسي اللي جا من الترجي، واحد تونسي جا من الترجي، عمامو كيتسناو يتكاليف. جا وجا وشنا حنا. عطية فرصه، عطية فرصه. لا، راه باقي ما تكاليفاش، باقي ما تكاليفاش. خصو يلعب نشوفو. وتيتكاليفيا بعدا، دابا حنا مازال ما تكاليفيا، دابا حنا تنقولوا شنو خاص. راه كاين. راه جالس، ما واخا هو جالس، خصو تيدخل ويلعب ونقولوا oui هذا oui. وراه خاص تكاليفيا، خاص الراجل يخلص داكشي اللي كيتسالو باش يتكاليفيو اللعابه، انت كي كتشوفوا حتى واحد qualifié. شكون les joueurs اللي جابوه مازال ما تكاليفياو؟ وبزاف، راه كاع الميركاتو باقي متكاليفيا. ما تكاليفا حتى واحد. شكون هما؟ كاين شي سميات مهمين؟ انا اللي واخا انا تنسقسيك. نشوف نشوف، لا ما خلي، ماشي داكشي ديال لا، بحال دابا هذا. ديال نيونغ وداكشي. لا، هذا منين جابوه هذا؟ عنده ساكو، فهمتيني؟ هذا من الترجي. وشكون جابوه اخر؟ كاين ساكو اناليا. كاين قلتي لي بعدي. بعدي، فردوسي. فردوسي. فردوسي تطوان. كان تطوان. بيكورو. Donc عندهم بيكورو. Donc عندهم شي 4 joueurs ما 5 اللي peut-être. نشوفوهم. شوفوا. ومن الفئات من les espoirs ما طلع حتى واحد. لعب واحد الوليد يدخل في الثالث هو هذاك جا من l'espoir، l'espoir. Voilà، باين هذاك الوليد تا هو c'est bien، زعما c'est والمهم دار شوف. شوف. ديك ال terrain كلهم. لا والو. دق دق. ما والو والو. ما تقدر دير لا contrôle لا passe لا هادي و bon عندهم une qualité تيتقاتلوا. لا، دابا السؤال دابا زعما واش الاتحاد الافريقي زعما ما مسوقش ال Champions League؟ ما عرفت. دابا حنا زعما كيتفرجوا بحال هكا البارح، زعما كيجيو شي حشومه. حشومه صاحبي. لا. ها هو الفرق، هاد السيمانة كاين ال Champions League. ملي كتهضر على تشوف غيبان لك. اخويا ملي تيلعبوا عندنا تيكونوا مزيان. زعما التصويره مزيانه، كل شيء. الجزائر شتي ديك ال terrain كي عندهم ديك النوبة كلهم برقل. توانسة عندهم terrain واحد، terrain واحد عندهم توانسه، ويبقاو يجيو كلهم تيحلوا فمهم. حشومه صاحبي. دابا الماتش الرجاء effectivement تاشي على زديتي، قلنا عنده واحد هاد l'action ديال هادي ديال العام، صافي حيد عليه فكري بعد هذا العام، صافي. على زديتي، على زديتي الغلط ديال العام حيدوا عليه. اما البيت الثاني اللي تماركا ما اصلا ماشي. Premièrement ماشي ديال، puisque c'est un tir ردا، واللي ماركا راه hors-jeu. و les défenseurs ما ولاوش. اه. حنا نتفرجوا ماشي hors-jeu، les deux défenseurs centraux ما والفوا الفار، والفوا الفار، والفوا الفار. والفوا الفار والفوا الكبر. لا، خاصك تكمل، واخا الفار كان كيقول خاصك تكمل. ولاني ما نلومهمش بزاف، انا قلت لك la qualité du terrain وديك. النتيجة 2-2. مزيانه. مع هذوك تما كيلعبوا كره واخا. ça va، ça va، عندهم deux trois éléments اللي كيلعبوا كره زوين. دابا le problème، عرفتي المشكل شنو هو؟ ملي كيلعبوا des occasions. كيلعبوا le jeu direct. دابا انت هضرتي على برا وانا جبت شي ثلاثه. هذاك برا في الاول. ديال الاولى. ديال دابا، وهذيك اللي مشات ل 90 خرجها من زنيتي عاوتاني. اه، زنيت. Mauvaise sortie ديال زنيتي، oui. Hervé في milieu terrain، oui، puisque كانت deuxième ligne كانت plus ou moins شويه عريانه. الماتش ديال ال retour راجا خاص يدخلوا عارفين. غيدخلوا هادو اللي يلعبوا ولا غيدخلوا؟ لا، عارفين تراك كيديروا l'absence عندك ديال زريده. زريده. علاش قلت لك انا دابا زريده؟ دابا انا كون كان زريده عندك milieu terrain كيعطيك واحد plus d'assurance. هادو دابا ايرفو كامارا. Voilà، donc غادي يلعبوا الجوج هادو، نتمناو لهم التوفيق. بغيت شنو بغيت sélectionner؟ شكون؟ زريده. ان شاء الله. Mais sincèrement ماشي مثلا تفلت زعما، sincèrement، parce que un milieu défensif بحال هكاك، un gratteur ما تيقولوا له، واحد تينقي يصلح زعما، sincèrement عضاد يتقاتل. يتباع بعدا، يخرج برا المغرب، شوف. شوف برا. علاش اصاحبي؟ علاش خصو يخرج على برا؟ فهمتيني؟ ولا كتبت له يمشي على برا. دابا هو كنا هو مشى سميتو تعيطوا له. اتكايس عليا، فهمتيني؟ اتكايس شويه. على من؟ على زعما عليا زعما. عليك. لا، اتكايس. شوف. لا، غير تنقول لك زعما ما une qualité، c'est une qualité. Quand tu vois، ملي تشوف واحد تيلعب plusieurs niveaux ديال en Afrique، او يلعب في البطوله، او يمشي يلعب في ال terrain مدقدق وديك الشيء، وتشوفو تي maîtriser ال contrôle ال terrain كله، وطالع هو، طالع هو، تيطاكلي، تيدابز، تينوض، تيطلع بالراس، فيه متر 65، donc عنده des qualités، عنده شي حاجه. عاوتاني. شوف، هي. عاوتاني techniquement كاين بزاف déchets، كاين بزاف déchets عز الدين، donc عاوتاني زريد عزيز عليا وكل شيء، ولكن الواقع هو هذا. انا بغيت نشوف شحال من déchet، بغيت نشوف شحال من déchet دار البارح. هي غتكون عنده دابا حيد ماجي البارح ان شاء الله. لا، نتمنى التوفيق لجميع الفرق ديالنا المغربيه، لا الجيش، لا بركان، لا الرجاء، غيدوز phase des groupes. اي فيترينا زعما، c'est une bonne vitrine بالنسبة les joueurs كاملين باش انك كتضارب مع les meilleurs في le continent. Donc هنا راه عرفت demi-finale اللي كان فيها، راه شكون اللي كان معاه؟ كانوا مع لعاب واحدين اخرين حتى هما اللي كانوا هازين plus. شكون اللي لعب demi-finale؟ هو لعب déjà demi-finale مع oui Champions League، ولكن ديك الساعة كانوا d'autres joueurs عرفتي اللي كانوا معاه حتى هما. Donc الا مشات الرجاء مزيان ب la Champions League وكان زريده دوز ماتشات بحال اللي دوز البارح، راه bien sûr. شوف هاد الماتشات هادو اللي شفت انا. ديال يدق على l'équipe الفراقي اللي شفت، Normal. هاد الفراقي نتاعنا اللي لعبوا هاد سميتو، كاينين شي جوج ما ثلاثة اللي بينوا عاود constants. واحد عاد بان هو ديك الوليد الصغير، ديك l'arrière droit ديال بركان. Il a il a fait encore un bon match. Il a fait un très bon match البارح. احسن recrue. دار un très bon match. هذاك تا هو يلعب في بايرن ميونيك مع ازنو، فهمتيني؟ تا هو يمكن له يلعب. الاخر هذا في la gauche. اه، الى لعب ازنو تا هذاك يمكن له يلعب زعما، sincèrement، تا هو عنده les qualités وعطى ولا عطى البيت. عطى البيت الثاني، oui. Donc وعندك زنيتي comme toujours وزريده، هادو اللي بانوا لي في هاد الماتشات اللي تفرجت فيهم انا، اللي كانوا vraiment niveau. هذاك الوليد عجبني. هذاك الوليد terrain ما كانش معاون وهادشي كامل. Malgré ça زعما تنقول اللي بانوا زعما. انا كنقول ان شاء الله في ال phase ديال الجروبات غيكونوا ماتشات، يكونوا ماتشات aller-retour. بولكسوت. غيكونوا قاتل تا هو. بولكسوت. اه ويلي، حربي. لا، بولكسوت مزيان. بغيت نحيي انا surtout بغيت نحيي الجمهور ديال les FAR ديال الرجاء اللي مشاو ديبلاساو. برافو عليهم. اه oui mon cher ami، مشاو بالعادات. بالعادات زعما كياخذك فيه الشك. برافو عليهم، والله برافو. لا، ياخذك فيه الشك. نتمنى لهم ان شاء الله يرجعوا بخير وعلى خير لديورهم ورجعوا سالمين ان شاء الله. mais franchement، دابا حتى financièrement باش تمشي مثلا دوك les pays راه c'est coûteux اصاحبي، راه فلوس اصاحبي. لا، خاص بعدا بالنسبه. راه الطيارة صاحبي عندك قليله واحد 8000 9000 درهم الطياره. قليله. عاد باش نشوف le séjour اللي غدوز تما في un hôtel واحد 3 ايام ولا 4 ايام، عاد شنو غتاكل وداك الشيء راه. هذا فين كتهضر على la passion. passion، sont passionnés. passion اصاحبي. شوف دابا ملي جبتي الهضره، برافو ليهم. باش نديرو ال transition الى لا، نهضروا على البركان ياك؟ اه، غندوي على البركان دابا، باقي لنا واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه، باقي ندير البركان، خاص البركان. اه، كنت باغي نهضر على الجمهور اللي ديال الوداد. غدا ان شاء الله ال championnat خومي، غدا ال championnat، غدا ال championnat. هذه تنيرفو علينا. ولكن لا، جمهور الوداد زعما غتقول شي حاجة جديدة هذه زعما. داكشي. الا كنا غندوي على جمهور الوداد ديال كل لاعب الوداد، ما كاينش الجمهور هنا غنتشوكاو. اما ال terrain داير l'ambiance و90 دقيقة وهذاك الشيء عادي جدا زعما. جاب كدرة. لا لا لا، بالعكس، راه جاو الناس قليل حيت ال terrain صغير. ال terrain راه عمروه. راه ال terrain مولاي عبد الله راه كيعمر ال Champions League، الوداد كتلعب ال Champions. زعما غير تنقول زعما في هذا الماتش هذا. هذاك كيلعب معاهم. ال terrain ديالك. لا، حتى هذه الخطرة هذه ما شوف. عطاو واحد، هما اللي ربحوا الفرقه. par exemple الجمهور اللي مشى البارح ماتش ديال الرجاء، le billet الاكرا ب 15000 درهم. اه، كاين مشاو. donc minimum خصك دير معاك واحد 25000 minimum. بين l'hôtel. بين l'hôtel، طياره، ماكله، واحد 5 ايام minimum. La passion، la passion. انت كتهضر دابا، انت خاص تشوف ملي كتكون لاعب في شي بلاصة وخاصهم يديروا واحد l'escale في شي بلاد اخرى عاد باش يلحق لك عاوتاني، وكتمشيو كتلقاهم حاضرين. لا، الجماهير. مدرب الرجاء كي قلت لي سميتو سميتو؟ سميتو زيد باور روسمير، ياك روسمير؟ عرفتي شحال المدربين جداد. سكريبت من بعد انا فكنيت. مازال ما حبط كاع. ال Canal Plus شحال روسمير. لا، اللي تشهر شي شوية هو موكويني. موكوينا. موكوينا jeune entraîneur مازال، bon، ال CV نتاعو خاوي، ما دارش شي حاجة كبيره، فهمتيني؟ واني الشهرة نتاعو تعدات ديك الشيء اللي الطريقه، ماشي الطريقة même pas، parce que دابا موكوينا معروف غير parce que c'est le WAC، جا مدرب تاتاتي صغير ما صغير، mais ال pedigree مازال خاوي، زعما ما دارش، درب غير سان داونز اللي ضرب ياك. oui، سان داونز. donc مازال ما مبين حتى شي حاجه. غندوي على موكوينا واش بينا ما بينش غدا، mais غندوي على معين الشعباني اللي contrairement les saisons dernières، معين الشعباني ال saison بادي مزيان. بادي مزيان. ولكن تا المكتب قوى ليه الفرقه. ماشي راه كتهضر ملي هضرنا دابا على l'effectif ديال les FAR، نهضروا على l'effectif ديال بركان. l'effectif ديال بركان اصلا كان قوي وزاد عاوتاني تقوى دابا، ولكن ماشي question ديال تقوي l'effectif، mais كنشوفوا الطريقة ديال اللعب ديال بركان. دابا اللعب ديال بركان peut-être وقع كان خاصو الوقت باش انه يحط ال plan de jeu ديالو اللي باغي يشوفه في الفرقه. كان خاصو شوية ديال الوقت حيت الماتشات اللي لعبوا بركان هذا العام هذا، que ce soit في la CAF ولا في ال championnat، كيبان لك شي حاجة كدار تما. donc بالنسبة لي انايا هذا كنهضروا على معين الشعباني، mais par contre كنهضر على النادي كنادي نهضه بركان في la Coupe de la CAF كانوا انتصروا ب2-0. بركان عارفه الطريق ديالها في la CAF كيف كتمشي، بحال كيف كنقولوا داك الواد عارف الطريق ديالها كيفاش كتمشي. ان شاء الله غتوصل la finale ان شاء الله ودي هذا العام هذا. عندهم كاع les moyens باش انهم يقدروا يكونوا مزيانين. نتسنى شويه. لا. ما تسنى. لا، ما لا، معين نتسناش. الشعباني. علاش غتسنى؟ لا، هذا العام ما انا باغي غنتسناش. نتسنى، شنو؟ لا لا، صافي، انا تاكدت. لا، هذا العام ما c'est bien، غنتسناش. bravo، c'est ما bien. نتسناش، ما نتسناش هذا العام. انا نتسنى حاجة وحده. أنا كنت عجبتني. كنتسنى معاك. عجبتني و je pense que هو اللي دارها تنظن، هي قال الدايو ما يعاودش يطلع. ça c'est très important. هذه ما كاينش شي مدرب اللي داز قبل وما قدرش يفيكسي تما، كان تيطلع وتينسى راسو وتيمشي يهجم. باش انا واحد الايامات كنت قلت لكم يردوه avant-centre كاع، mais هاد الايامات هادي شفتوا les trois matchs اللي شفنا دابا ديال بركان ما تيطلعش. فهمتي؟ ما تيطلعش يمشي زعما، il est très discipliné défensivement. ولا بقاو هكا، oui، مازال خاص ما تكون عندك فرقه بحال هادي ولا ما بغيتيش تربح غير سير تنعس. شوف. هذا. بركان تقوات مزيان، surtout تعطاتهم، حيت كنهضروا دابا، هضرنا الا هضرنا على الرجاء. وهضرنا على الزنيتي، bien sûr خاصنا نهضروا على منير محمدي. Exactement، لا، كنت غندوي على منير. Voilà. دون على المنعوت، recrutement مزيان، ولكن منير تا عطى l'assurance للفرقه. شوف. عندك منير في ال poteau تلعب مرتاح، تاع السالو دايو لاعبين مرتاحين. مورانا منير الدراري. شوف، ملي كيكون عندك gardien de but، راه bien sûr الاحترام ديالنا الحمياني والوعد، كنهضر على منير محمدي. بيكون عندك منير محمدي في ال poteau، gardien international ب l'expérience ديالو، بداك الشيء، bien sûr كيعطيك واحد l'assurance وكيعطيك واحد الدافع positif باش انك عندك، راه كتقول راه لاعب بواحد la sécurité اللي هي كبيرة عندك في ال poteau. وتنظن حتى ما تيطلعش وديك الشيء. Peut-être واقيلا كي Parce que الاخر ما تيخليهش، يقول له جلس هنا. Voilà. Parce que ملي كان تيلعب مع les autres gardiens وقيلا ما تيقدروش يتحكموا فيه مزيان، وملي تلعب مع شي واحد اللي تيحكم، او فين ماشي انت؟ جلس بحالك هنا، فين طالع؟ Oui. انا هذيك الهضرة اللي جبنا ديك النوبة تنقول لك. شي واحد ديال Oui، او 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 دايو، فين ماشي؟ ماشي تسارى، اجي جلس معنا. لا. Donc لا. شحال زيمباوير؟ شحال من واحد؟ شنو عاوتاني؟ شنو شحال من واحد؟ تا شو شحال مدرب جديد مازال ما حبط سميه. النص النص، 8 8. حسبناهم ذاك النهار. 8. 8 8، النص. 8 8. Oui. 8 8. كيفاش بغيتي تكون عندنا واحد الكره زعما اللي تتبان من كل عام تنبدلوا 30، كل واحد تيجيب الافكار نتاعو، كل واحد تيجيب اللعب نتاعو، كل واحد تيجيب التخرميز نتاعو. هذا هو المشكل زعما، ما كاينش la stabilité يا صاحبي. كاين stabilité. Stabilité. تتلقى فرقه stable هي اللي تدير النتيجه، فهمتيني؟ ملي تلقى شي فرقه stable، تتلقى فرقه stable عندها مدرب مزيان، ما تيتفاهموش معاه، ما تيخلصوش، ما هادي تيمشي في حاله، تيجي واحد اخر تيبدا يبدل. دابا دموع عين الشعباني، دابا خلي à part المدرب اللي كتجي offre اللي ما يمكنش انك refuser ها، وما يمكنش انك تدخل en concurrence مع مثلا le cas دي زيمباوي مع الراجا، ما يمكنش الراجا تدخل en concurrence مع الوحدة في le salaire اللي عطاو، فوق طاقتك لا تلام. عندك ما دير، انت بغيتي تحتفظ به، ولكن راه ما جات الا جات الله، ما عندكش باش تخلصوك الثمن اللي عطاو الوحده. انا كندوي على le cas ديال des entraîneurs ولا des comités اللي كيصيفطوا المدربين، ولا ما كيمشي هو ما عندوش شي عرض كبير par rapport الفرقة اللي عندك انت، par rapport العرض اللي مقدم ليه ولا le salaire اللي كياخذ هو، وكيبدل. بحال دابا معين الشعباني، وكان شي فرق اخرى من غير بركان، كل العام اللي فات مشى في حاله vu les résultats. والله ما يضرب ضرب هذا العام، واخا ما لعب لا فرقه ما كتلعب لا على titre لا على والو، تلعب milieu tableau، والله ما يضرب الضربه. انا غير تنقول لكم شوف، غير صبروا شي شويه، راه هادشي كله غادي يتبدل. ها هما زولوا كلشي، هما دابا بحال قلت لكم بحال ال système سميتو الخطة د القوق، هما تيقشروا تيقشروا يقشروا يقشروا يقشروا، اما ولاو دابا تيديروا les سميتو les centres غادي يعطيهم هادو، هما غادي يجيبوا المدربين يدربوا. هما حنا ماشيين بشوية بشويه، غادي المدربين تاعهم غادي ندخلوا، النهار اللي غادي يدخلوا في هادشي المدربين، يدخلوا في هادشي المدربين، غادي يديروا شي قانون جديد على هادشي المدربين، ومن بعد يدخلوا الرؤساء، صافي بالك عليا président délégué، يوليو que des présidents délégués تيتخلصوا بالشهر. الا بغينا نقادوا هادشي راه c'est comme ça que ça marche، راه ما كاينش حاجة اخرى. وهذه ديك الساعة غادي نوصلوا، غادي ندوزو كلشي في الغربال. مي تدوز، حيت دابا الغربال داز العين تاعو مازال كبيرة شويه. فهمتيني؟ كضياق. هي ما حدا الضياق حتى الضياق. خصنا نقدروا، خصنا. فهمتيني؟ مني هادي نجيو دابا، انا قلت لكم ديك النوبه، دابا عامين je pense، دابا واحد العامين، parce que مشت داروا اتفاقية مع مدام مشات لي الوزيرة pour le numérique، la fédération، باش le football و le sport وديك الشيء يولي un peu numérisé. هادشي دابا الناس تبان لهم شي حاجة بسيطه، وانا مهمة بزاف، numériser كل شيء وتقاد كل شيء، ولي هادشي intelligent، ولي le sport avec des données ب l'IA وبهادشي كله، راك تتسهل بزاف د الحوايج. دابا انا نتحداك نمشيو عند اي فرقه، اي فرقه في المغرب، قول لها اعطيني les joueurs اللي دازوا عندك من هذه 10 سنين التاليه، ما 15 عام التاليه، بالسميات بكل شيء، minimes، cadets، juniors وديك الشيء. تلقى شي ارشيف. فين عندنا؟ في الفرقه. ما تلقاهمش. عبد العظيم. عبد العظيم. عبد العظيم عواشر هادي، عبد العظيم. اسمع، اسمع. ومازال ما واكلين قولي علاش بغرير ما تلقاهم. والو عبد قولي علاش العظيم. تلقاهم، اسمع. فوتني اسمع. عليك وعلاش اصاحبي. تلقاهم باقيين في ال litige، bien sûr الدوسه ما باقي. تهضروش على الكبار. تهضروا من الصغار وانت طالع. لا، الصغار شوف واش تلقى بعدا ديال هذا العام. ايوا هذاك الشيء تنقول لك. الدراري. لا. c'est compliqué يا صاحبي. ولكن ملي كيكون parce que c'est pas normal que فرقه، فهمتيني، mais elle est pas archivée، ما عندهاش les archives نتاعها كلهم. شوف شحال هذه نعاودها la 20 fois، هذه واحد 15 ans ما 20 ans. دقيقه. واحد السيد فرنسا خرج واحد ال logiciel سميتو Ami Foot. انا راه عاودتها 20 fois، هذه نعاود نقولها. هذاك ال logiciel il est gratuit، تدخل الانترنت تتيليشارجي وتخدم به، ما تعلمكش الكره. ما مازال عنده لكم 40 ثانيه. ما عنده علاقة مع الكره، ما عنده علاقة مع الكره، عنده علاقة مع tout ce qui est administratif، زعما تدخل les licences، les joueurs، واش gaucher واش droitier، وشحال فيهم ديال الطول، هادي الكيران اللي تيمشي، وفينا الساعات تيديبلاساو les enfants، شنو الطوموبيل اللي تيديهم، التيرانات اللي عندك، فينا ساعات تريني، هادي وهادي، l'administration، les factures ديال لا سافرتي، ديال لوتيلات، ديال الماكله، ديال كل شيء. 5 ثواني. اسمعني، tout est répertorié. وهذا الشيء ثلاثة. هادشي شنو خاصو؟ la saisie. سال الوقت. دابا la saisie، اللي يجي يدير لك la saisie، ما كاينش اللي يدير لك la saisie باش يدخل. سال الوقت، سال الوقت. ماشي شي حاجة اللي صعيبه. هادشي غندوي عليه après ان شاء الله. غادي نختموا الحلقة ديال اليوم الدراري بواحد النشرة انذاريه، ضروري من نختموا بها الحلقة ديال اليوم. هي انذاريه. افادت المديرية العامة للارصاد الجوية بان زخات رعديه محليه قوية ما بين 15 الى 30 ملم مرتقبه اليوم الاثنين الى غاية الساعة 11 ليلا بكل من اقاليم خنيفره، جراده، افران، فيكيك، تنغير، ازيلال، الرشيديه، بولمان وميدلت. Donc, s'il vous plaît, الناس ديال هذه المناطق هذه، faites attention à partir de cet après-midi. عاود عاود المدينات الله يعطيك السلام. نذكروا بعدا بانه النشرة انذاريه من مستوى يقظه برتقالي ما بين 15 الى 30 ملم، والحديث على زخات رعديه محليه قوية بالمناطق التاليه: خنيفره، جراده، افران، فيكيك، تنغير، ازيلال، الرشيديه، بولمان وميدلت. من 2.